والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس عليم غير الذين أوتوا العلم الذي أنزل من ربك والحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا ينبئكم إذا مزقت كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة فللذين لا يؤمنون بالآخرة العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم ونسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير وسليمان الرياح وسلنا له عين القط ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزد من أمرنا نذق من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وقناطير وجفان كالجبال وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضي عليه الموت لهم على موته إلا فلما خرج بينت الجن أن لو كانوا يعلمون مثل ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع في مسكنهم آية جنات عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيب ورب غفور فعرفوا فأرسلنا عليهم سيل الغيظ وبدلناهم بجنتين ذواتي كل وأصل وشيء من سدر ونير ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناكم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريق من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآية ممن هو منها في شأن وربك على كل شيء حفيظ ويدعو الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم على هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين لعنتم به شركاء كلا بل هو العزيز الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين
وقالوا للذين استضعفوا ونحن صدقناكم أن الهدى بعد إذ جاءكم بل أنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قالوا مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء ضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يسرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون من أكثرهم بعلمهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم ببعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسون وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا من شر ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. قل إنما أعدكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن وإلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. وما أرسلنا من أجلكم ولكم إن الدين على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق Berapa mas? Dari Serang? Enggak, ke kampung berapa ongkos? Kampung ini hari lebaran kalau cepet sampai lebih Mana sih? kalau lama ke Brebes kalau itu ke Madura Baliknya kemana sekarang? ini dua-duanya Brebes dulu baru Madura. Teman saya Madura naik Agropromo berapa? 800 kalau nggak salah. Memang kebutuhan itu belum nyampe rumah. Iya. Jauh lagi starter. Baru rencana menang beda lagi ya keperluan lain. Nggak apa emang ini duluan orang jatuhnya tahun ini. Hah? Kemarin 2 tahun ya. Kalau Brebes Jawa bisa, Sunda bisa ya? Bisa. Iya. Perangan jalan juga udah Sunda Jawa. يزيد الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لا يبتغي الله للناس برحمة فلا يمسك لها ولا يمسك ولا
sih. Enggak, Cepat sih. saya 3 minggu. Belum lama mas, waktu kesini juga udah mau sebulan.